محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن حاتم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لوي بن غالب بن فهر بن مالك بن نظر بن كنانة بن خزامة بن مدركة بن إلياس بن مرر بن نذار بن معد بن عدنان بن أود بن حميسة بن سلامان بن عوف بن باظ بن قموال بن أبيه بن عظام بن ناحش بن جارح بن سميع بن مضيع بن إباب بن إبام بن إسماعيل بن إبراهيم بن آذر بن ناحور بن تروج بن رعوه بن فاعج بن عابر بن أرطلشاح بن سام بن نوح بن لامك بن متوشالح بن إبريد بن يرد بن ملحنيل بن قينان بن آنوس بن شيش بن آدم عليه السلام.